بتدور أحداث الفيلم أثناء الحرب العالمية التانية لما كانت ألمانيا نازلة تلطيش في العالم كله ومحدش قادر يقف قصادها. وبيتكلم الفيلم عن القصة الحقيقية لحياة أصغر جندي روسي في الحرب. وبيبدأ الفيلم بالولد سيد الشجاع وهو قاعد فوق الشجرة ومستمتع بوقته، وكان بيقضي وقت لطيف مع أمه وأخوه، وكانوا أسرة بسيطة سعيدة لحد ما قنبلة وقعت على دماغهم كلهم ماتوا، مفضلش منهم إلا سيد. وفضل يجي ويهرب يمكن ينفد بجلده، وقام دخل الغابة يستخبى، وفضل فيها حوالي 3 أيام بلياليهم من غير لا أكل ولا شرب، وواجه الحشرات والتعابين والثعالب لوحده. وبرغم ده كله ما كانش خايف من أي حاجة، وفضل مقاوم لحد ما قوته ضعفت خالص ووقع من طوله. وجت فرقة كشافة روسية لقوه وخدوه على المعسكر بتاعهم، وكان قائد المعسكر ده اسمه الكابتن حسام. وأول ما شاف الطفل ده قال وصل بيهم الوساخة وقلة الأدب إنهم يأذوا الأطفال كمان. الطيبة والإنسانية اتنزعت من قلوبهم، وبياخدوا سايب بقى وبيعالجوه ويهتموا بيه وبيعملوه كأنه ابنهم، خصوصا الدكتورة كاتيا. وكل اللي في المعسكر يحبوه جدا لأنهم حسوا فيه طيبة القلب والمشاعر اللي افتقدوها وسط الحرب والدمار اللي عايشين فيه، والموت اللي كل يوم والتاني ياخد واحد منهم. وكل الجنود والضباط حبوه جدا، وعشان كده قعدوا يتحايلوا على القائد حسام انه يوافق ان سيد يفضل معاهم في المعسكر. بس حسام قال لهم ده ما ينفعش، الحرب مش مكان للأطفال واحنا مش فاضيين ليه. برغم ان حسام هو كمان حبه جدا واتعلق بيه، بس هو شايف ان ده لمصلحته، وانه خلاص بعت اوياءه لدار ايتام يتكفلوا بيه. ولما جت العربية اللي هتنقله لدار الايتام، قام سيد قال له انا ماليش اهل غيركم، انتوا دلوقتي اهلي ومعرفش حد غيركم بطيبة الاطفال بقى. فصعب جدا على حسام، وحسام قال له خلاص يبقى انا هتبناك، تقبل تبقى ابني؟ وطبعا وافق سيد وفرح جدا انه هيفضل معاهم في المعسكر. ومش بس كده كمان، دول ظبطوله طقم على مقاسه بالظبط وبقى شبههم جدا. ومش بس كده كمان، ده بقى يساعدهم. وحسام اداله مهمة صعبة جدا، ألا وهي إنه هيوصل الجوابات اللي جاية من البعيد لصاحب نصيبها. وكان سيد مبسوط جدا بالمهمة دي. ومش بس كده كمان، ده دخل المستشفى الميداني وبدأ يساعد المصابين، يشربهم مية، يقرا لهم الجوابات اللي جاية لهم، يغني لهم. المهم إنه يهون عليهم التعب والشقة اللي هم شايفينه ده. ونجح في كده فعلا سيد، وما اقتصرش دوره على الحاجات الصغيرة دي وبس. ده في مرة كان بيستطلع بالمنظار لواحد من الجنود اداهوله هدية، ولقى واحد ألماني بيستخبى، فقام راح بلغ فرقة الكشافة وخلاهم ييجوا ويقبضوا على الألماني اللي كانوا عايزين يتغدوا بيهم قبل ما هم ما يتعشوا بيهم. ومش بس كده كمان، ده بدأ يوصل الذخيرة في عز ما المعركة ما كانت شغالة، وما كانش خايف من القنابل ولا النار ولا الرصاص ولا أي حاجة. ومش بس كده كمان، ده كان سلك التليفون مقطوع بين المعسكر ده والمعسكر اللي قبله. الكابتن حسام عايز يتواصل مع المعسكر التاني عشان يفوزوا بالمعركة، والجندي اللي راح يوصل السلك ده مات. فقام سيد هو اللي كمل مكانه ووصل السلك وخلاهم ينتصروا في المعركة فعلا. وبصراحة المخرج قدر يوصل بشاعة أجواء الحرب اللي ربنا ما يكتبها على أي حد. وفعلا مفيش حد بينتصر في الحرب، الكل بيطلع منها خسيان، سواء خسيان نفسه أو خسيان أقرب الناس ليه. وبكده يكون سيد عمل كل حاجة في المعركة. فاضل حاجة واحدة بس، إنه يطمن على أبوه الكابتن حسام بقى. وحسام كان بيحب كاتيا جدا، وكاتيا كمان كانت بتحب حسام، بس محدش فيهم قدر يقول للتاني عن مشاعره. بس سيد بقى هو اللي قدر يقرب الاتنين من بعض، وخلى حسام يقول لكاتيا أنا شايف إن سيد بقى متعلق بيكي جدا، تقبلي إنك تبقي أمه؟ وهي وافقت طبعا. وعشان ما يرجعوش في كلامهم، سيد استنهز فرصة وجود الجنرال في الوقت ده، وطلب منه الإذن بالسماح لحسام وكاتيا إنهم يتجوزوا. والجنرال وافق فعلا، وكانوا في منتهى السعادة. بس لم يكن يعلم أن فرحته لن تكتمل، لأن الكنابل ده شملتهم بالليل، والكابتن حسام اتصاب. بس السيد طلع منها زي الأسد وما حصلوش حاجة. وحسام كمان قام بعديها بشهر كده واتجوز كاتيا، وهما التلاتة عاشوا في تبات ونبات. وبيخلص الفيلم على كده. فلو عجبك الفيديو منساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب وتعمل كومنت عشان اكمل، ولو ما عجبكش الفيديو منساش تعمل ديسلايك وشير وسبسكرايب برضه، بس تعمل كومنت عشان ابطل.